ايه هي ال distributed database environment؟ انا عندي طريقتين اني اعمل distribution لل database environment بتاعتي. الطريقة الاولانية اني اعمل replication لل database، والطريقة التانية اني اعمل fragmentation لل database. replication هي simply كأني بقول اني بعمل copy و paste لل database. fragmentation كأني بقول اني بعمل cut و paste لل database. طب وايه فايدته بالنسبة لي؟ ال distributed database بشكل عام بتسبورت ال high availability of a database. لو انا الداتابيس بتاعتي critical جدا ما ينفعش يبقى الداون تايم بتاعي بيعد، لان ممكن يكون ده بيخسرني فلوس. لو السيستم بتاعي is very critical وما ينفعش يبقى فيه اي lost transaction. لو السيستم بتاعي مستخدم في locations منعزلة عن بعض بمسافات طويلة، فمش اسهل حاجة ان الناس to connect over the internet على السيستم، فالاحسن ان السيستم بتاعي يبقى distributed، وكل location مثلا يبقى عنده السبورت بتاعه بالشكل المسموح بيه. فهاجي اقول اني هعمل الداتابيس بتاعتي distribution either using replication أو using fragmentation. لو أنا بقول using replication أنا عندي طريقتين، يا إما بعمل partial replica يا إما بعمل full replica. لو أنا بعمل full replica للداتابيس يبقى أنا بقول إنه بياخد الداتابيس سيرفر بتاعي زي ما هو كده بالظبط، هعمل منه copy و paste لسيرفر تاني، فهيبقى عندي 2 سيرفرز شغالين back to back، بيفضل ما بينهم في زي heart beats أو signal كده معينة، طول ما هو شغال بيبقى تمام. اول ما السيجنال دي بتقف السيرفر التاني بيبدأ يستارت على طول، وتبدأ الريكوست كلها تبقى ري راوتد على السيرفر اللي قايم في الوقت الحالي. ده لو انا بتكلم على full replication. لو انا بتكلم على partial replica هقول ان انا هكوبي part من الداتابيس بتاعتي واعمل لها setup وانستليشن على سيرفر منفصل تماما، بس مش هعمل كوبي للداتابيس كلها. انا مش محتاجة مثلا الداتابيس كلها، فهكوبي بس جزء معين من الداتا دي اللي يقدر يسيرف اللوكيشن او البرانش بتاعي التاني ده، وساعتها بيبقى اسمها partial replication. بس في الاخر الداتابيز الاصليه بتاعتي بيبقى فيها كل الانفورميشن، والانفورميشن دي بيحصل لها ابديت من وقت للتاني. كل فتره بشوف الريبليكا اللي انا شغاله عليها دي وانقل كل التشينجز اللي حصلت عليها على الداتابيز الاصليه اللي كانت موجوده عندي عشان تبقى الداتا فيها updated to the latest changes. ده بالنسبه للكونسبت بتاع الريبليكيشن. بالنسبه للكونسبت بتاع الفراجمنتيشن فزي ما قلنا في الاول هو simply كاني بعمل cut و paste، يعني بقسم الداتابيس بتاعتي من الاول لفراجمنتس اوف داتا. الفراجمنتس دي ممكن تتاخد horizontal fragment، يعني ممكن اخد مجموعه records، او تتاخد vertical fragment، يعني ممكن اخد مجموعه columns، او تتاخد hybrid ما بين الاثنين، طبعا بالشكل اللي ما يبوظش الستراكشر او الرولز والكونسترينتس بتاعه الداتابيس بتاعتي. ببدا اقسم الداتابيس بتاعتي لفراجمنتس اوف داتا، وابدا اوزع الفراجمنتس دول واحط كل واحده منهم على داتابيس سيرفر واعمل له سيت اب وستارت ورن. اهم حاجه بتبقى الفراجمنتس دي كلها كونكتد ببعض ثرو نتورك معينه. بالشكل ده انا بقى عندي distributed database environment، فما بقاش عندي السنجل بوينت اوف فيلير بتاعه الداتابيس بتاعتي. يعني لو في فراجمنت معينه وقعت او بقت disconnected السيستم بتاعي شغال عادي جدا ومفيش اي مشكله بقت. بالشكل ده انا بقى عندي distributed database، فما بقاش عندي السنجل بوينت اوف فيلير للداتابيس بتاعتي. نفس الحاجة في فكرة الريبليكيشن، ان لو البرانش ده الداتابيس بتاعته حصل فيها مشكلة او وقعت، انا مش هيبقى عندي مشكلة مثلا في الهيد كوارتر، هبقى شغال عادي جدا وما عنديش اي مشكلة والدنيا مش disconnected، فده معناه ان انا بقى عندي high availability للداتابيس بتاعتي. طيب لما جينا نتكلم عن distributed database قلت سواء انا باخد replica او باخد fragment of data فانا بعمل لها setup وinstallation من اول وجديد، يعني بيبقى عندي DBMS software باللايسنس بتاعته بكل حاجة. طبعا بختار اللايسنس بتاعته والسوفت وير على حسب استخدام البرانش الجديد. دول التو كاتيجوريز اللي ممكن نلاقيهم جوه الديستريبيوتد داتابيس، وبكده انا حليت مشكله السنجل بوينت اوف فيلير اللي ممكن تكون في الداتابيس انفايرمنت لو انا شغال سنترلايزد. طبعا كل ما بعمل ديستريبيوشن او بعمل اي حاجه من الستبس اللي اتكلمنا عليها ده بيكلفني كوست اعلى، على حسب ايه التريد اوف اللي انا هقدر اعمله. هل بالنسبه لي الانفستمنت ده مهم اكتر لان السيستم بتاعي يفضل اب اند راننج وما يبقاش عندي اي داون تايم، ولا الداتا بتاعتي مش critical to that extent ولو حصل delay في storing الداتا مش هيسبب لي مشكله كبيره، فانا هتعامل عادي مع centralized database environment من غير ما اكون بتكلف الكوست الزياده. فما فيش حاجه بتقول ان الصح في المطلق ان يبقى عندي distributed database environment او ان يبقى عندي centralized database environment، دايما بيكون على حسب البيزنس نيد اللي عندي.